الفرق ما بين التجاره الالكترونيه الملموسه والتجاره الالكترونيه الرقميه واش كون احسن؟ بغيتي تقصد ديجيتال برودكت وفيزيكال برودكت، يعني منتج اللي هو ديجيتال اللي هو غير ملموس، ومنتج اللي طونجيبل انطونجيبل. اوكي دونك الفرق ما بيناتهم هو انت التوجه ديالك. مي ملي غادي تكون في التجاره اللي هي ديال الديجيتال، الا كنتي في المغرب غادي تعاني مع واحد، نقدر نقول لك واحد النسبه ديال 60% ديال الناس في المغرب جاهلين هذه الحاجه هذه، جاهلين. والجهل راه ماشي عيب انك تكون جاهل، لان انت انا جاهل 600 معلومه في الطب، 600 معلومه في هكا، ولكن غتعاني مع الجهاله. كاينين بزاف ديال الناس غادي يجيو غادي يعتبروا هذاك الديجيتال اللي انت كتبيعو نصب، كيقول لك انه كتبيع لنا واحد الحاجه نصب واحتيال. الديجيتال غتعاني مع الجهاله. الفيزيكال لا، الفيزيكال ما غاديش تعاني مع الجهاله، ولكن هذه فيها ديزافونتاج و ديزانكونفينيو، وهذه فيها ديزافونتاج و ديزانكونفينيو. الامور اللي هما ديجيتال، مثلا انت نقولوا درتي واحد الدوره معينه بعتيها، فهاد الدوره المعينه اللي انت بعتيها تقريبا 60% ديال الناس اللي شراوها غيجي واحد النهار غيسمعوا واحد المعلومه، يقدر يسمعها غير في قهوه عند صاحبه اللي شافها عندك، دونك غادي يرجع عندك يقول لك نصبتي عليا، تقول لي علاش؟ يقول لك سمعتها عند صاحبي. دونك فهمتيني فين بغيت نوصل لك؟